البلح عند العرب قيمة خاصة، يأكلونه رطب ويسمعون منه العسل والمربى وأشياء كثيرة لها علاقة بكل تفاصيل البلح نفسه، حتى النوى. حتى النوى يعني انا كنت متخيله انه كل حاجه في البلح بيتم استغلالها الا النواه، فوجئت كمان انه في النواه بيستخدموها في انها تجلي النحاس، الله وده يعني الله. استخدام ست مختلف. ست شاطره حضرتك، يعني ما فيش كلام، ذهب ونحاس وفضه. فين تودينا يا سينار بعدين؟ في حوديك الامارات، الامارات في مؤتمر خاص عن البلح الرطب، خلينا نتابع هذا التقرير، خصوصا ان طبعا منطقه الخليج العربي مشهوره بزراعه البلح والتمر وكل مشتقات. الهدف من ورائه طبعا غير ان يكون في ظاهره جماهيريه او تكون على اطار مهرجان، طبعا له اهداف عده، منها الاهتمام بالرطب، الاهتمام بالنخيل، الاهتمام بالمزارع، خلق جو تنافسي للمنتجين التمور ومنتجين الرطب في دوله الامارات. ثماره طيبه تؤكل في الامارات العربيه المتحده، لله الحمد، كل معظم الاصناف الجيده الممتازه. احنا بالنسبه للمزرعه ندخل المزرعه اولا بصوره عامه، انظر الى النمو، نمو النخله وخاصه الجذع، الدايمتر مال الجذع، اعرف انه هذا النخله معتنى بها او لا، ومن ثم انظر الى حوض الري مدى نظافته وكم عدد القطارات الموجوده به، وهل هم منطينا مي كثير او منطينا ماء قليل للنخله. كل هاي عندي مؤشرات النخله نفسها، اقدر من انظر للنخله اعرف هالامور، اضافه الى حوض النخله. مزروع مارس المزروع. بعد الرطب بالهنا والشفا، بعد الرطب ايش بالهنا والشفا؟ لا خلاص يعني ناخد بقى النواه نجلي النحاس. والرطبه الاماراتيه كمان يعني تخيلي رطبه رطبه بلحه بلحه ستفين كده طبعا يعني احسن ختام ان احنا نختم بهذا المنظر الرائع. بس ما تكثروش يعني، مش معناه تكثروا. لا بس هو مفيد. والله جدا رائع. يعني انت تقومي كده تاخدي 3 أو 4 الصبح وتنطلقي ولا تشتغلي. طب اقول لك على فايده ليه؟ قولي على وجات من القرآن الكريم. قولي انه من يعني بالإضافة لكل الفوائد بالنسبة للسيدات الحوامل لما بياخدوه بيسهل جدا آلام الولادة. الولادة وده شفته في طبعا سورة مريم. فمعروف ان هو بيسهل، وشفتها فاقول لك في الخليج الستات عندهمش بيرقعوا بالصوت كده ساعة الولادة، بتلاقي الولادة سهلة. الولادة سهلة لأنهم متعودين على البلح طول عمرهم. الله على التمر. الله ربنا يبارك لنا فيما أعطانا يا رب، ويرزق دائما أمتنا الإسلامية كل الخيرات والطيبات. نشوفكم على خير وحلقة جديدة من صباح مساء، وأحلى تحية كمان.